السلام ومرحبا بكم. أنا علي سفسافي إكسبير أون ديفلوبمون دي سيت ويب و أبليكاسيون موبيل. بعد الفيديو اللي حكينا فيه المرة اللي فاتت على أنواع لي سيت ويب، إن شاء الله اليوم باش نحكوا على لي بري دي سيت ويب، وباش ناخدو كوم إكزامبل لي سيت إي ليرنينغ. أول حاجة باش نحكوا على لي بري دي سيت ويب. أي سيت ويب راهو سومو يتحسب حسب النومبر دو جور وإلا عدد الصفحات وإلا التيب دو بروغراماسيون نتاعو. بار اكزومبل احنا كي نقولوا سيت صغير في الكاهيدي مش نحكوا على النومبر دو باج، قداش من صفحة، كل صفحة نعطوها السوم متاعها، وهكيك نجمو نطلعوا السوم متاع السيت ويب. وفي غالب الأحيان لي سيت هذوما يكون سويهم معناها رخاص، تكون السوم على خاطر النومبر دو باج مش يكون بين السانك وإلا السيت باج، دونك في الكاهيدي ما يفوتش 600 دينار. بينما احنا كي نطلعوا في النومبر دو باج يكون النومبر دو باج اكبر من السيت باج، دونك في الكاهيدي مش نولوا نحكيو على ايامات، معناها دخلنا في ديتاي اكثر. دونك في الكاهيدي كل ما تكون البريود اكبر كل ما تكون السوم اكثر، كل ما يكون معناها كل ما يتحسب بيان سور النهار هذاك متاع اللي خدم السيت ويب راهو عنده سوم معين. في الكاهيدي احنا نقولوا بار اكزومبل فتنا 1,500,000 في السوم. دونك اذا فتنا 1,500,000 راهو السيت ستادير راهو معناها راهو صعيب شويه، بلغتنا صعيب شويه، معناها رانا بدينا نفوتوا بار اكزومبل 20 باج ولا 25 باج في الكاهيدي. دونك السيت باش يكون صعيب شويه في خدمته ويشد اكثر وقت. كي نحكيو على لونغاج دو بروغراماسيون، دونك باش نقولوا يا اما مش تخدم ان سيت مش تخدم افيك ان سي ام اس، والا مش تخدم ديفلوبمون ناتيف ولا افيك لي فريم ورك بي اتش بي ولا اي لونغاج اخرى. كي نقولوا سي ام اس دونك يا اما مش تخدم بالوورد بريس والا بالبريستا شوب والا بالدروبال والا مش تخدم بالجمله بار اكزومبل. هذوما سون دي سي ام اس، وكل سيت عنده لي بري نتاعو وعنده زيدا راه الاسوام ماهمش معناها ماهمش كيف كيما تخدم انت بالوورد بريس بسوم، كيما تخدم بالبريستا شوب بسوم، راهو كل حاجه عندها سوم نتاعها. وكي نقولوا كل حاجه عندها سوم نتاعها معناها راهو فما نومبر دو باج راهو يختلف، سي سا. لكن كي نحكيو على بار اكزومبل ديفلوبمون بار اكزومبل لي فريم ورك بي اتش بي كيما السيمفوني ولا لارافيل ولا كيك بي اتش بي، هذوما الكل ولا حتى زان زيدا، هذوما الكل راهو يستغرقوا برشا واكثر وقت. وفي الكاهيدي رانا نحكو معناها الابسط سيت راهو مش يبدا سومو مش 2,500,000 وانتي ماشي، راهو هو 2,000,000 ستادير راهو سيت صغير ماهوش ما فيهوش اسباس ادمين، ممكن فيه معناها لانسكري فيه نعرفش انا باش تدخل فيه الكرياسيون نتاع لي زيسباس نتاع شاك ممبر موجود مش يكون موجود في السيت. دو بلوس الباز دو دوني ماهيش مش تكون معناها فاسيل، مش تولي فما ليزون فما جوانتور. دو بلوس العباد اللي ماهمش فاهمين السوم تاع السيت، راهو اذا انسان مش يحكي على يقول انا راني نحب نحكي ولا نحب نخدم سيت ويب، راهو في الكا هذه من المستحسن وانه يفهم الديفلوبر ولا يفهم الانسان اللي هو مقابله يحب يحكي هو ايه. دونك من المستحسن وانه يعرف مع شكون يحكي والا يسال على الشخص هذاك شنو عمل، والا يقول للديفلوبر اللي مش يحكي معاه اعطيني دي زيكزامبل انت خدمتهم ولا شنو الخدم اللي عملتهم انت قبل، باش يتاكد وانه راهو هو معناها سيريو ماهوش مازال هكا جوست حفظ كلمتين على اليوتيوب ولا حاجه يحب يبلفطوا بلغتنا احنا وياخذ من عنده فلوس. لازم وانك تعرف شنو مع شكون تحكي، وعلى خاطر انت اذا مش تصنع سيت ويب راهو ستدير مش تدفع فلوس. وراهم لي سيت ويب هذوما راهو اذا انت عندك فكره نتاع بروجي كبير راهو ستدير مش تحكي على فلوس كبيره، من غير ما تجي تقول راني انا نحب نعمل سيت ويب نتاع 3 ملايين وراهو مش يكفيني ومش يخدمني برشا. لا، اذا تحب تخدم سيت ويب دو بون كاليتي وحاجه مزيانه على الاخر، راهو اقل حاجه راهو يلزم اقل سوم هذا على الاخر، مش تخمم في سوم تاع 5 ملايين.
حتى 5 ملايين زيدا يتسمى حاجة صغيرة على الآخر. من 5 ملايين وانت ماشي حتى ل 30 مليون، هذاك هو السوم متاع ان بروجي معناها عنده قيمته. ودو بلوس راهو السيت هذاك راهو مش يشدك خدمة كما نقولوا احنا 10 سنين قدام والا 20 سنة، وديما تنجم تطور فيه، تنجم تصنع معناها من خلاله، تنجم تخرج ولا اذا هو فيه لابي نسموها احنا، اذا فيه اذا مع من لابي تنجم تعمل ابليكاسيون موبيل وتكبر البروجي متاعك، وهكاك كل ما تصرف عليه خير كل ما البروجي متاعك يرجع لك بمردود اكثر، وبالطبيعة فما مش تربح منه برشا فلوس. في الكا هذه مش نحكيو شوية على السيت اي ليرنينج. السيت اي ليرنينج راهو توا في وقتنا توا راهو برشا عباد تخمم، تشوف في لي فيديو كونفيرونس، تشوف في عباد تعمل دي فيديو معناها اون ليني ما عادش تقابل برشا مع بعضها، دونك يجوني ممكن في الجمعة 3-4 من الناس والا بالتليفون راني انا نحب نصنع سيت متاع تشات، والا نحب نقري اون ليني، والا راهو هذاك زيدا ماهمش دي سيت معناها ساهلين في الخدمة متاعهم، ودو بلوس راهو حتى فلوسهم زيدا كاسحة شوي. دونك تخمم انت في بروجي نتاع سيت اي ليرنينج، اول حاجة راهو باش تخمم في فلوسك انت قداش عندك في جيبك فلوس. اذا عندك اكثر من 5 ملايين وقتها تنجم تتكلم وتقول انا راني نجم نعمل سيت اي ليرنينج. ما عندكش دونك خليك ستابل وشوف مشروع اخر خير لك. اذا عجبك الفيديو هذا تنجم تعمل سبسكرايب وتعمل بارتاج وباش تفيد اصحابك وتفيد العباد. هذه فكرة اون جينيرال، واي معلومة تنجموا تسألوني، تنجموا تنخلي نمرويا ونخلي الايميل متاعي، تنجموا تسألوني في كل وقت ومرحبا بكم.